ما نلقاش même pas واش نوكل اختي ولا نشربها، يا لو كان قرعه ما تقولي لي souffra. تسمى حنا ما سوفريناش، حنا ما سوفريناش. رانيا، عندنا ضيف مشاهدينا الكرام اللي راح يتواجد معنا في هذه اللحظات. مدام، نستقبلوا الضيف اللي جبتيه معاك. نعم. ونكملوا مع ريما وآية. مشاهدينا الكرام، راح نستقبلوا ضيفنا الاخير في هذه الحصه. كما راكم تشوفوا، يعني الدموع راهي غامرة البلاطو، واللي العقلك حنا كما نقول لك نسعاو غير الخير. فاصل صغير ونولوا لكم.